ما واحد مثلك، وانت ما واحد مثلك، هو انت ما واحد مثلك، هو انت ما واحد مثلك، حتى اللي يرضع بي ضحيت، انت ما واحد مثلك، حتى اللي يرضع بي ضحيت، انت ما واحد مثلك، حتى اللي يرضع بي ضحيت. من يمر عاشور كنا اليوم صار، وبد ما كنا عمر صاروا سنين، كل أرجف من يمر طار الطفوف، ووجهي كله يصير دمع على الحسين. الدنيا توقف كلها ويصير ازدحام، إلا تقرأ الفاتحة على أم البنين. هو ما يقراها وسلم، هو ما يقراها وسلم، يزعل ما يرضى العباس، ما يقراها وسلم، يزعل ما يرضى العباس، ما يقراها وسلم. السادة الحضور، المشايخ، سماحة السيد، الشعراء الكرام، الضيوف الأعزاء المعزين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام الحسين: لا يخيفك طريق الحق لقلة سالكيه. فإحنا حتى لو قليلين والجو حار نريد نسمع صلواتكم بأعلى الأصوات. محمد وآل محمد. بسمة طفراية خضرة وبيها شطرين، بيك الما تمسك عض الإبهام، أنا المال غيرك بيا مدفون، دمع شظة وحجر وعيونهم جام، إلك بالعشرة ساعة تنشف الريج، تغطت من عظمها أيام وأيام، تاريخ وكتبته بدم النحور، يخسى التاريخ كون تكتب الأقلام، لأن ما يوم عادل وانصف وياك، بس انت عرفت الشيخ وش ضام، لذلك من كتبت اثبات خليت بالدم لا الزورع ثابت الشام. حبيبي حبيبي. بسمة الطف راية خضرة وبيها شطرين، بيك الما تمسك عض الإبهام، آن المال غيرك بيا مدفون، دمع شظة وحجر وعيونهم جام، إلك بالعشرة ساعة تنشف الريج، تغطت من عظمها أيام وأيام، تاريخ وكتبته بدم النحور، يخسى التاريخ كون تكتب الأقلام، لأن ما يوم عادل وانصف وياك، بس انت عرفت الشيخ وش ضام، لذلك من كتبت اثبات خليت بالدم لا الزورع ثالث الشام. نبي إبراهيم قدم مرة قربان، وقرابينك بقت للعالم وسام، عشقت الخالق انت وربك الطاق كرامه، وخلى كده قبالك اقزام. وبما انه كريم اهل البيت قليل ذكره، سوف اقرا لكريم اهل البيت، لان الاخ حسن ميري ذكر المحسن. الكريم اسمك ولكن لي سموك، ادور يا كريم الله الشواهد، جدك على البراق وقاب قوسيا، وانت بلا براق وفوق صاعد، لا رادك رسوله بصفه ترتاح، شبيهه بصفه لازم يبقى قاعد. الكريم اسمك خادم، الكريم اسمك ولكن لي سموك، ادور يا كريم الله الشواهد، جدك على البراق وقاب قوسيا، وانت بلا براق وفوق صاعد، لين رادك رسوله بصفه ترتاح، شبيهه بصفه لازم يبقى قاعد. الطعنه وبالصلح مولاي عميان، وعم الشوف ما يسمى حاسد، علة ما جرى بصلحك يا مولاي مثل علة صلح جدك توارد، صالح يا محمد ربك القال واحد، قال لازم ممرة واحد، اتجحد حقك وحقك والسماوات فصيلة دم بالشريان جاحد. رادوا للحسن بالكعبة ملاك، لقوك على الحسن من الله خالد، لذلك بني هاشم حسن سبموك، وكو موضوع كون نحطه شاهد، إذا كتبوا محرم باسم الحسين شهر الخير باسمك لا التقاعد، مو معناته راتب خدمة مولاي، كريم وتظل آخر يوم ماجد، وبقت بالنفس وحده وأنا مسؤول، وأنا بهاي خلي ينقدني ناقد، على طولك أبد ما ترهم قياسات، لأن طولك محمد وانت قاعد.